يا مرحبا يا مساء من جديد. عدنا إلى محفظتي. الآن بنبدأ الخطوة الأولى. البداية هي من التصميم. اعتمدنا في محفظتي على 3 جداول. الجدول الأول وهو جدول اليوزر. إذن الجدول الأول هو جدول اليوزر. جدول اليوزر، هذا جدول اليوزر. إذن الجدول الثاني وهو جدول الخدمات سيرفيس. الجدول الثالث كما تكلمنا وهو العمل أو ما نسجل في المبالغ work. إذن كم معنا 3 جداول. في ال3 الجداول معنا حاجة اسمها زي ما علمناكم سابقا اسمها ID، بمعنى أن المستخدم ما يجب أن يكون معه، أكيد زي ما قلتم لي يا عم صادق، يجب أن يكون معه ID. جدول الخدمات سيرفيس يجب أن يكون مع ID. يا عم صادق، والورك معناها ورك محفظة، احنا سميناه على أساس أنه العمليات التي تتم في داخل المحفظة. بالطبع هذا أهم موضوع، وهو يجب أن يكون معه ID. وبهذا الطريقة نكون قد بنينا نظام مكون من 3 جداول work service. إذن اليوزر يعني معناه أنه صادق يجب أن يكون له ID فريد مميز. الخدمات احنا بنسميها الخدمات، وكل خدمة احنا بنحط لها ID. الورك معناها جميع العمليات التي تجري يجب أن تكتب حتى تتم المراجعة، الاستعلام وغيره. لذلك هذا درس مميز، بحيث أنكم فهمتم الخطوة الأولى في تصميم قواعد البيانات. الخطوة الأولى في تصميم قواعد البيانات بناء جدول 2 3. في الأول ID، في الثاني ID، في الثالث ID. وبهذا الطريقة نكون قد استطعنا أن نصل إلى مرحلة التصميم المميز للمحفظة بكل سهولة. وإحنا بنبحث الآن عن السهولة بحيث يستطيع الطالب يراجع نفسه. بمعنى ما هو الآن يا عم صادق؟ إحنا بنقول لك أكيد يا ابني صح أن هذا الأيديات معناها 1 في الجدول work هذا الذي تلاحظ أمامك يجب أن يتضمن 3 مواضيع. ما أن المواضيع؟ يجب أن يرتبط ب3 أشياء. أولا يجب أن يرتبط بالID يوزر 1. 2 يجب أن يرتبط بالID سيرفيس. بمعنى نقول أن صادق أودع، كان رقم صادق كم حقه رقم الID حقه مثلا بنقول 444. إذن يجب أن يدخل في ID يوزر في الخلية، في خلية الجدول. مثلا لو قسمنا الجدول 1، هذه الID الخاص به، ID خاص به، وهذه الID خاص باليوزر، وهذه ID خاص بالخدمات. وبهذا الطريقة نكون قد أنهينا موضوع، وبنشرح لكم أكثر في الدرس القادم.